مرحبا جايز وويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل. اليوم عملت هيدا اللوك يلي هو كتير هين وكل البرودكتس موجودين بالديسكربشن بوكس. إذا بتحبوا تكفوا هيدا الفيديو وتعرفوا كيف عملته بليز خليكن عم تحضروا، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب. اوريدي انا حاطه sun protection على وجهي وصار لي تقريبا شي 20 minutes حطيته so it's perfect. هلا رح رج روز ووتر لأنه كتير منفخ فبس كرمال يروق شوي. رح حط اي كريم ودايما عوزه الإصبع تبع الرين. رح عوز استي لودر، رح حط 2 pumps على ايدي ورح عوز Urban Decay Illuminating Mix in Medium هالقد بس وبخلطهم. Urban Decay liquid it's really nice وقت نخلطه مع الفاونديشن، يعني بيعطي هيدا this beautiful glow. من بعد ما خلصنا الستاب الفاونديشن رح نحط كونسيلر. رح نعوز كيكو ورح منحطه وفوته لهون شوي لأنه هون أكتر شي بيكون أسود، وأنا المطارع اللي بحب to make it more bright هون وهون. رح رش شوي روز ووتر. من بعد ما حطينا الكونسيلر رح ارجع ثبتهم شوي بباودر. حطينا الباودر وعزت وايكن ب ويت اند دراي فاونديشن. رح اعمل بيكينج كمان بوايكن، كتير بحب هيدا البيكينج. هلا for the eyes رح نعوز نيكد تول. حنبلش بسنيك بايت. رح حط شوية كونسيلر فوق العين سنيك بايت هيدا وحطه على الكريس من فوق. اوكي ونزل. من بعد ما حطيت سنيك بايت رح اخد واي دي كي يلي هي هيدي ورح حطها على اول العين. always blend. هلا رح اخد تيز يلي هو هيدا ورح حطه على العين من فوق. ما كتير نوصل تحت الحاجب لأنه تحت الحاجب بدنا نحط هايلايتر أو شي أبيض لنقدر نحدد الحواجب أكتر. سو أخدت تيز على فكرة I'm not really good إنه حدد العين، سو دايما بحط كل العشادو اللي بدي إياه وبالآخر بجيب ميك اب ريموفر وبشيل الاكسس اللي بدي شيله، او حتى فيكم بكونسيلر. فانا بشيلهم بميك اب ريموفر برجع بكونسيلر بحددهم اكتر. هلا رح ناخد سسبكت سو بحط على زاوية العين وبنزل شوي فيه على الرموش من تحت under my eyes. أنا بكفي. آخر شي اللي رح نعمله رح ناخد chopper اوكي ونحطه هون. كتير حلو هيدا chopper. I like it. We're done except إنه رح منحط فوق سوري تحت الحاجب فوكسي. اوكي رح عوز بايوديرما كرمال نضيف الميك اب عن جنب. رح ارجع اقطع شوية فاونديشن او كونسيلر انتو اللي بدكن اياه. وهلا على الماسكارا
هلا رح نعمل كونتورينج. دايما بلشوا من هون. من بعد ما عملت كونتورينج رح عوز بورجوا powder to bronze more. It's a bronzing powder. For blush رح استعمل هيدا Gold Rush. أنا بحب حط هيك شوي على مؤخري. I like this. هلا رح نروح على الهايلايت من هدى بيوتي أزورس. وفي تريك كنت عم بحضر ريانا's فيديو كيف ريانا بتحط الفاونديشن سوري الهايلايتر تبعها تجي من آخر الحاجب أو تحت الحاجب بروب. It's really nice. هيك الشكل. For lipstick رح عوز من هدى بيوتي موغل. إن شاء الله كنت أقولها صح. أوكي موغل. Thank you guys for watching. I hope إنه حبيتوا هيدا الميك اب وفيكم تسألوني any question و you can request any video بتحبوا تشوفوه. يا تكتبوا لي اياه بالكومنت بوكس يا تبعتوا لي DM على my Instagram. Thank you guys so much for watching.